القطعة دي هنعملها للثلاجة، بماجنت للثلاجة، هنستخدم عليها نلونها بلون، ونعملها بالانتيك باودر، ونعملها بالفينجر واكس، ونحط عليها الماجنت اللي بيحول السطح لايه لمغناطيس يقدر يلزق على اي حاجة. تمام. دي اللوحة دي الوان سبورة. تمام. وده الماجنت، ده كارت معدن يلزق عليها اهو، وده خشب MDF. ده الماجنت، وده الوان سبوره نقدر نكتب عليها. الالوان السبوره دي بتشتغل برضو على الازاز وعلى الاخشاب وعلى الاسطح عامه. فنعمل دي كده قطعه للثلاجه. ده الانتيك باودر. مش اصغر شويه. الانتيك باودر مهم قوي ان احنا يبقى جنبنا حاجه فيها ميه عشان هو بينشف في ثواني، عشان ندخل في كل الحتت اللي هي الغطسه دي كلها. نشتغل بقى نعمل الفينجر واكس. فينجر واكس ممكن اخد بصباعي، وانا افضل ان احنا ممكن بصباعي، وممكن لو انا مش بحب اوسخ ايدي بالسبونج. السبونج دي ده بيبقى شيت كده على بعضه. الشيت ده بنقطعه قطع صغيره كده. هو الميزه اللي فيه ان هو ناحيه منه كاوتش وناحيه منه سبونج، فبيبقى سوليد في ايدك وانت قادره تشتغلي بيه، بتبقي عارفه تشتغلي بيه كويس. باخد منه كده اهو، وممكن بفرشه بتاعت الاستنسل، المدقه بتاع الاستنسل. الماجنت بقى مش بنعمله بفرشه، بنعمله سباتيولا. المهم ان احنا نحط الكمية في الظهر. ده الشكل. الظهر هيبقى